السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا على داكشي اللي خدمنا البارح، ياك درنا التيوريم دو غوس، شفنا دي زيكزامبل ووصلنا لهاد سفير كروز. دونك عندك سفير فوا سفير. بالنسبه للبروميير كا حسبنا لو شون الكتروستاتيك لقيناه ايكال زيرو، حيتاش في البروميير كا شنو كان عندي كرايون. الوغ في البروميير كا غتكون عندك بحال هكا، ها السفير الاولى وها السفير الثانيه. داكوغ، هنايا عندي هاديك لي شارج فوليميك ديالي كاينين هنا. شفنا هادشي البارح، غادي غير نكملوه. دونك في البروميير كا شوازينا البوان ام هنا، و الا كانت البوان ام هنا سيتادير بوتيت ار انفيريور ا ار 1، غندير لا سيرفاس دو غوس فالداخل ما كاين حتى شي شارج. داكوغ، سيتادير بلي لو شون الكتروستاتيك راه نول، حيتاش لي شارج في الانتيريور ما كاين والو. مي حداو ديكار كيحط لك شارج في السونتر، راه يقدر البروف يحط لك شي شارج هنا في السونتر وتمشي نتا زالق ودير زيرو. هنا راه ما كنديرو زيرو، كنديرو ديك لا شارج كي اللي عاطيني في السونتر تاع السفير. صافي، تجمعوا شويه ونبداو. دونك حاولوا تبارطاجيو او ماكسيموم مع صحابكم وطاقيوهم باش يقدر كلشي يستافد. واضح؟ اللي دخل يقول لي ليماج واش باينه مزيان. دونك هذا هو ار بوغ دوزيام كا. دابا غندوزو للتخوازيام كا. يلا شويه ونبداو بين ما تجمعتو ونكملو. اليوم ان شاء الله غنحاولوا اليوم غنسالو الالكتروستاتيك باش غدا نبداو الالكتروسينيتيك. بالنسبه لليماج واش واضحه؟ اللي دخل يقول لي واش ليماج كتبان مزيان. واش ليماج كتبان؟ الا كانت ليماج كتبان مزيان نكملو. يلا، دونك شفنا البروميير كا، دوزيام كا، دابا غندوزو للتخوازيام كا. تروازيام كا،
شنو عندي في التروازيام كا؟ إلا كانت R supérieure à R2. صافي pour troisième cas إلا كانت petit r supérieure à R2. اجيو معايا. دونك الا كانت بوتيت ار سوبيريور ا ار 2 انا شنو عندي؟ هذيك لي دو سفير دايرين بحال هكا. هذه هي ار 1 وهذه هي ار 2. سيتادير الا كانت البوان ام هنا فين كاينه البوان ام. دونك اشنو كندير لا سيرفاس دو غوس. ها لا سيرفاس دو غوس. داكوغ. دونك ملي غنابليكي التيوريم دو غوس شنو عندي؟ دابخي غوس دوبل انتغرال ديال او فوا دي اس ايغال لا سوم ديال كي انتيريور سور ابسيلون زيرو. عندي اون سفير هادشي راه شفناه البارح سيتادير او ار غتساوي لا سوم ديال كي انتيريور سور 4 بي ار كاري فوا ابسيلون زيرو. بوغ لا سوم ديال كو انتيريور هاد البوان ام شنو كتشوف لداخل؟ كتشوف هاد لا ديستريبيسيون دي شارج فوليميك ياك اللي ما بين هاد لي دو سفير. سيتادير باللي دلتا ou bien la somme ديال كو انتيريور ايغال كيو في اللي غتساوي غو تريبل انتغرال ديال دي في اللي غتساوي غو الانتغرال. دابا لا شارج فين كاينه هذيك لا ديستريبيسيون؟ منين كتفاري؟ راه كتفاري من R1 ل R2. داكوغ. دابا لا شارج هادي بالنسبه للبوان ام راه كتفاري من R1 حتى ل R2. سيتادير تولي عندك الانتغرال من R1 ل R2 ديال R او كاري دي ار الانتغرال من 0 ل بي ديال سينوس تيتا دي تيتا في الانتغرال من 0 ل 2 بي ديال دي دو في. سيتادير كيو في غادي نتحسبوها غتلقاوها ايغال نورمالمون سي 4 sur 3 pi rho facteur R2 à la puissance 3 moins R1. بالنسبة لهاد لي كالكول راه حنا درناه البارح دونك سي با لا بين نعاودو. سيتادير شنو هو او؟ دونك او pour la troisième cas E de R égale c'est 4 pi sur 3 rho sur 3 fois rho facteur R2 à la puissance 3 moins R1 à la puissance 3 sur 4 pi epsilon 0 fois R au carré. واضح؟ دونك غتمشي لك 4 بي مع 4 بي. دونك شنو تبقى لك؟ غادا تبقى لينا غو sur facteur R2 à la puissance 3 moins R1 à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 R au carré. Voilà. ها لو شون électrostatique. إلا كانت عندي البوان M supérieur à R2. C'est clair. يلا باش نطراسيو لا فيغور بور لا ديرنيير كيسيون. قالك تراسي لا فيغور. قبل ما نطراسي لا فيغور خاصني نحط l'expression ديال او ار en tout point de l'espace. يلا الاخوان دونك او ار شحال لقيناه؟ égale 0 si petit r inférieur ou égal à R1. D'accord. هادي الأولى لقينا لو شون égale 0 في
الثانية لقيناها هي غو facteur r à la puissance 3 moins r1 à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 r au carré. Et d'ici r varie entre r1 et r2. D'accord. وشنو عاوتاني لقيناها هي rho facteur r2 à la puissance 3 moins r1 à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 r au carré. C'est r supérieur à r2. Donc d'abord, je vais tracer E en fonction de R. On trace E en fonction de R. Donc ici c'est 0. Donc on va نقسمو 4 régions. 1, 2, 3 et 4. Donc هنايا إلا كانت R1 inférieur à ou bien R inférieur à R1 هاد البوان هادي R كتفاري entre R1 et R2. هاد البوان R supérieur à R2. Donc هنا بعدوها شوية R supérieur à R2. D'accord. On fait le point R égale à R2. يلا la région الأولى R inférieur à R1. كيفاش كان البوتنسيال باردون كيفاش كان لو شون البوتنسيال راه غندوزو ليه لو شون كان نول في هاد لا ريجيون هادي هاو. دونك هنا غنحاول نديرو لكم بشي لون باش يبان كان نول في هاد لابارتي هاي. هانتوما سي R inférieur à R1 راه le champ électrostatique égale 0. D'accord. اجيو معايا دابا سي R كتفاري ما بين R1 و R2. دونك في هاد لا ريجيون هادي كيفاش غادي يكون لو شون الكتروستاتيك؟ يلا كيفاش غيكون في هاد لا ريجيون؟ هنا نول. يلا كملوا الاخوان كي غيكون لينييك بارابوليك ما كيبان والو. واش كيبان لكم هاد اللون هذا كيبان ولا لا اللي طراسيت به؟ واش كيبان لكم يا شباب ولا ما كيبانش؟ دونك راه كنحاول هادشي غنطراسيوه
ER un tracé en fonction de R. شكون اللي قال بارابوليك؟ انس ماشي بارابوليك اخويا، ماشي بارابوليك. شوف ليكسبريسيون، انت حسب لا ليميت ديال هادي. راه عندك هنا ار على بويسونس 3 سير ار او كاري، ولا دير لها ديفلوب. داكوغ، دونك راه فاش غتبقى عندك ار على بويسونس 3 سير ار او كاري، راه غتبقى عندك واحد لا كونستانت مضروبه في ار. انا نكتبها لكم في ورقه بوحدها. بوغ لا ريجيون 2 راه كتغلطوا فيها بزاف هادي الدراري. شنو عندي بوغ لا ريجيون 2؟ شنو عندي او ار؟ تبعوا معايا الله يرحم الوالدين باش ما تغلطوش فيها نهار ليكزام. عندنا غو فاكتور ار على بويسونس 3 موان ار 1 على بويسونس 3 sur 3 epsilon 0 fois r au carré. غو راه كونستانت، 3 epsilon 0 راها كونستانت و r 1 حتى هي كونستانت. صافي، دونك حنا بحال شنو غادي نحسبو؟ غادي نحسبو لا ليميت. داكوغ، دونك هنا راه غتسامبليفي لك واحد ار 3 مع ار كاري، غتبقى عندك غير ار، يعني غتبقى عندك واحد لا كونستانت مضروبه في ار. سيتادير كو باش نطلع من هاد الريجيون هادي راه غنطلع دون مانيير لينيك ماشي بارابوليك. مازال كل ما كانش عندك هنا هاد الار بويسونس 3 وعندك لتحت ار كاري، وي غتطلع دون مانيير بارابوليك. مي دابا راه غتطلع دون مانيير لينيك. واش الاخوان فهمتوا هادي ولا ما فهمتوهاش؟ راه بزاف منكم كيدير هنا بارابول، ولكن هاد لا فونكسيون هادي فاش غادي تحسبها راه ما غتلقاش دام بارابول دون دروات. سي كلير؟ واش هادشي اللي قلت واضح؟ راه ما نبغيكمش تغلطوا بحال هاد الاخطاء الدراري وضيعوا لكم النقاط في والو. واضح؟ سي كلير؟ دونك هاد لا دغوات هادي تالين غطلع. شوف معايا هنا، هادي راه غتبقى اون دغوات تالاش حتى تولي هاد بوتيت ار ايكالا ار 2. سيتادير راه غتجيك حتى لهنا. دونك راه غطلع حتى لهنايا، هاديك الدغوات ديالك غتجي حتى لهنا. كيكون بارابوليك الا كانت عندك هذيك لا فونكسيون مكتوبه على ا فوا ار او كاري او بيان ا سور ار او كاري، كيكون ان بارابول. شا الجمع بالعربيه؟ اجيو معايا دابا. سي ار سوبيريور ا ار 2، يعني هنا حنا خدامين دابا في هاد لا ريجيون هادي. الا كانت ار سوبيريور ا ار 2 خدامين في هاد لا ريجيون. دونك غنجي ليكسبرسيون اللي عندي وشوف معايا شحال ما كبرات ار هادي، شحال ما كبرات، شحال ما كبرات ار، هاد التيرم هذا راه كيمشي ليا لزيرو. داكوغ،
مي دابا راه عندك واحد لا كونستانت. الا جينا الار الثانيه، نجيو دابا لهادي، نجيو دابا ليكسبرسيون ديال هادي او ار. شنو كتساوي؟ راه هي غو فاكتور R2 à la puissance 3 moins R1 à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 fois R carré avec B égale rho facteur R2 à la puissance 3 moins R1 à la puissance 3 sur 3 epsilon. Là, c'est une constante égale à واحد la constante. C'est-à-dire اش غتولي عندك ER غتولي هي بي سور ار او كاري. يعني الا بغيت نطراسي هاد لا فونكسيون هادي راه غتكون دايره بحال هكا. داكوغ؟ سيتادير هنا اش غيكون عندنا؟ نتمنى تكونوا فهمتوا ليا هاد الطراساج ديال لا كورب. صافي دونك هادي ديال من هادي سي او ان دو ار، وهادي او دو دو ار، وهادي او 3 دو ار. سي كلير؟ يلا باش ندوزو البوتونسيال الكترو ستاتيك. مفهوم؟ يلا اللي ما فهمش حاجه خليها ليا في كومونتير باش ندوزو دابا البوتونسيال الكتروستاتيك. يلا نكملو. دونك غنديرو لو بوتونسيال الكتروستاتيك. او دو دو ار، ها او دو دو ار ياك شنو كتساوي؟ هي غو مضروبه في ار على بويسونس 3 موان ار 1 على بويسونس 3 سيغ 3 ايبسيلون في ار او كاري ياك. نعطيها لكم باكس باش تفهموا هادي. دابا الا كانت عندك واحد لا فونكسيون ولا بلا ما نعطيك اون فونكسيون هادي شنو عندنا؟ راه شرحتها انت وقيلا يلاه دخلتي.
عندنا E هي rho facteur R à la puissance 3 moins R1 à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 R au carré. إلا حسبنا لا ليميت ديال هاد ER داكوغ دونك هادي وفوازيناج مثلا دو بلوس لانفيني شنو غادا تعطيك؟ راه غتعطيك هي ار على بويسونس 3 سور ار او كاري ياك حيت راه هادو نيغليجابل دوفون هادي وفوازيناج دو بلوس لانفيني سيتادير راه هي ار على بويسونس 3 سور ار او كاري راه هي ار و ار راه ان دغوات داكوغ. راه ملي غنشد مثلا غنطراسيها باش نزيد نشرحها لك اكثر. دابا فاش غنطراسي او دو ار ياك انا بغيت نطراسي هاد لا فونكسيون هادي او دو ار اون فونكسيون دو ار وبقى كل مره تعطي واحد الفالور لهاد ار ان مثلا داكوغ بقات فاري بقات تبدل في لي فالور هادو راهم سون دي كونستانت هادو داكوغ هادو راهم سون دي كونستانت مثلا دير بوغ ار ايكالا 1 ياك وشوف عاوتاني بوغ ار ايكالا 2 وحسب لي هاد او دو ار وشوف عاوتاني بوغ ار ايكالا 3 وحسب هاد او دو ار في الاخر شنو غادي تلقى؟ غتلقى واحد لي بوين دايرين بحال هكا داكوغ شاك فوا هنا منين كتعوض مثلا هادي ار 1 هادي ار 2 هادي ار 3 فيما كتعوض ب ار 1 دونك هادي هي ار 1 ياك هادي راه هي ار 1 كتلقى هنا واحد او دو ار كتجي عاوتاني هنا كتلقى واحد او دو ار هنا كتلقى واحد او دو ار هنا كتلقى واحد او دو ار جربها هنا كتلقى واحد او دو ار دونك فاش غنطراسي هادي راه كنلقى ان دغوات. واش فهمتوها ولا لا؟ وما تبقاوش تغلطوا في هادي سي كلير. مي الا جيت درت اللعيبه على هادي الا جيت خدمت في الاخرى هادي ديال التروازيام كا فاش غتكون عندي هنا ار وهنا او دو ار فاش غادي نبقى نعوض بهاد ار ياك هادي راه غتكون في الاول عندها واحد لا فالور ماكسيمال راه غتكون البوان الاولى غنلقاها هنا ملي غنعوض ب ار 1 وشحال ما كبرت ار 1 وبيان شحال ما ار سي ار اوغمونت او ار ديميني داكوغ حيتاش ار كاينه في الدينوميناتور غادي نلقى لي بوان دايرين بحال هكا غتلقى واحد البوان دايره بحال هكا داكوغ منين غنجي نطراسي غنلقى عباره على واحد البارابول صافي بغيتي دير لا ليتود ديال هاد الفونكسيون يحسب لي ليميت ودير لا ديريفي وغيجيب لا تيسير كيفاش راكتو كديرو في الباك حيت راه هادي راه فونكسيون في الباك كنتي كتقرا اف دو اكس دابا وليتي كتقرا او دو ار راه هاد لو شون الكتروستاتيك راه عباره على واحد لا فونكسيون ديبون دو ار في المات كيقراوكم اف دو اكس يكون اكس هو لانكوني دابا ار هي اللي انكوني يلا بوتونسيال الكتروستاتيك دابا غندوزو بوتونسيال الكتريك ou bien potentiel électrostatique.
بالنسبه للبوتونسيال الكتروستاتيك وواحد الغروندور فيزيك ياك كنجبدو بجوج ديال لي ميثود داكوغ كنديتيرمينيه بدو ميثود واضح. هاد لو بوتونسيال الكتروستاتيك يا اما كنجبدو بميثود ديريكت اللي هي هادي دونك كتقول لك باللي في فواحد البوان ام le potentiel électrostatique c'est un scalaire ماشي فيكتور égal Q sur 4pi epsilon 0 R هادي pour une charge ponctuelle pour une charge ponctuelle. بالنسبة لشارج بونكتويال ديستريبيسيون دو شارج رجعوا اللايف راني شرحتهم صافي. او بيان او كندير دي دو في ايغال لاندا دي ال سور 4 بي epsilon 0 R هادي pour une distribution des charges لينيك. إلا كانت عندي واحد لا ديستريبيسيون دي شارج لينيك ou bien D de V. Donc إلا كانت عندك واحد لا distribution de charge D de V égale sigma ds sur 4pi epsilon 0 R pour une distribution de charge surfacique. Troisièmement, T de V égale rho dv sur 4pi epsilon 0 R pour une distribution des charges volumiques. D'accord? À la méthode الأولى باش كنكالكولي لو بوتونسيال إلكتريك. كاينة لا ميثود الثانية اللي هي هادي d'après le champ. Donc on calcule d'après le champ, d'après la relation E égale à moins grade de V. Donc E يا غنحسبو بهاد لا ميثود ولا هاد لا ميثود صافي. كتعرفوا الكراد شحال كيساوي في لي كوردوني كارتيزيان وفي لي كوردوني سيلندريك وفي لي كوردوني سفيريك. دابا غنشدو هادوك لي زيكزامبل اللي ديجا خدمت معاكم جبدوهم دابا حطوهم حداكم باش نحسبوا البوتونسيال فيهم. قلت لكم البارح قلت لكم راه غادي نرجعوا نحسبوا البوتونسيال في هذوك لي كا كاملين اللي خدمنا حسبنا فيهم لو شون. دابا غنحسبوا فيهم لو بوتونسيال.
صافي. يلا حطهم. يلا الاخوان، لي زيكزامبل اللي خدمنا البارح غادي نحسبوا فيهم دابا البوتونسيال الكتريك. بوتونسيال ليكزامبل الاول والله ما بقيتش عاقل، فكروني باش نحسبوه دابا. نتريتيو هادي، اجيو معايا هادي نتريتيها معاكم. يلا بالنسبه لهاد لا فورمول او ايكالا موان غراد دو في. يلا نديروها نشرحوها بشويه. بالنسبه ل او ايكالا موان غراد دو في غادي نشوفو لي كوردوني كارتيزيان ولي كوردوني سيلندريك ولي كوردوني سفيريك. داكوغ، نبداو بلي كوردوني. دون لي كوردوني كارتيزيان شنو كيكون عندي؟ نورمالمون كتكون او كتكون كتساوي او اكس او y او زد. سيتادير بلي او اكس راه غتساوي لك موان لا ديريفي بارسيال ديال في بارابور اكس. سيتادير الا بغيت نجبد في اش غتساوي لك؟ راه هي فوالا سي موان لانتيغرال ديال او اكس دي دو اكس بور او دو y c'est moins la dérivée partielle sur y. C'est-à-dire, il a بغيت نجبد لو بوتونسيال في شنو غيساوي لك؟ سي موان لانتيغرال ديال او y ديت y. La même chose pour EZ. C'est moins d de V sur dz, c'est-à-dire que V égale moins l'intégrale ديال E. C'est une intégration d'une primitive. يعني فاش كنحسب الانتيغرال كنزيد واحد لا كونستانت في الاخر، وهذيك لا كونستانت كنديتيرمينيوها. راك دابا خدام في الالكتروستاتيك ماشي في الماس، كنديتيرمينيو لا كونستانت. دونك او زد تي دو زد. اجيو معايا دابا لي كوردوني سيلندريك. دون لي كوردوني سيلندريك الحمر كيبان لكم الاخوان؟ الستيلو احمر واش كيبان باش نعرف واش نكمل نكتب بيه ولا لا؟ وي اللايف غيبقى مسجل.
كيبان ولا ما كيبانش؟ المهم اجيو معايا بوغ لي كوردوني سيلندريك. بالنسبه لي كوردوني سيلندريك الشباب شنو كتكون كتساوي نورمالمون؟ كتكون يا غتكون او دو ار داكوغ ou bien E de θ ou bien E de Z. E de R, c'est moins la dérivée de V sur D de R. C'est-à-dire que V va تساوي moins l'intégrale ديال E de R fois D de R. E θ هي 1 sur R D de V sur dθ. C'est-à-dire باللي V غيساوي لك moins l'intégrale ديال اش؟ ديال R fois E θ dθ. ou E de Z c'est dV ou bien moins et ici moins dZ. يعني أن V راه هي moins l'intégrale ديال E de Z fois D de Z. اشنو قلت لكم البارح؟ غالبا كيكون عندي ان شون غاديال سيتادير او كتكون او نو دوبون كو دو ار. اشنو غندي نجي غندير في سي موان انتغرال ديال او دو ار دي ار. وهاد او دو ار كنكون ديجا ديتيرمينيتها، كنكون ديجا حسبتها، يا كنكون حسبتها بتيوريم دو غوس يا كنكون حسبتها كالكول ديريكت. ندوزو دابا لي كوردوني سفيريك دون لي كوردوني سفيريك. بالنسبه لي كوردوني سفيريك كيعطيوكم لا فورمول ديال الكغاد، مي ما فيها باس تكون حافظها. هادو راه ما كيتعطاوش الكارتيزيان والسيلندريك، ما كيتعطاش الفورمول ديال الكغاد والغوطاسيونيل والديفيرجونس. صافي الاخوان. سفيريك كاين اللي كيحطو كاين اللي ما كيحطوش، كاين اللي كيعطيه لك في لي دوني وكاين اللي ما كيعطيش. غير هي من الاحسن تكونوا عارفينهم، تكونوا عارفين الكراد في كاع لي كوردوني. وبالنسبه لكنا في لي كوردوني بولار راه غنحيدو الزيت، حيتاش لي كوردوني بولار راهو كابارتيكوليش على لي كوردوني سيلندريك. ياك كيبان لكم بعدا ليسونسيال هو تكون الصوره واضحه باش تكونوا شفتوا هادشي مزيان. داكوغ يلا دون les coordonnées sphériques. Dans les coordonnées sphériques. دونك كتكون عندنا E إيغال الكوردوني سفيريك راكم عارفينهم هما R تيتا او في. دونك بالنسبة ل ER سي موان دي دو في سور دي ار. بالنسبة ل E تيتا سي موان 1 sur R d de V sur D θ. بالنسبة ل E في c'est moins 1 sur R sinus θ d de V sur D phi. alors راكم عرفتوا الطريقة، c'est moins l'intégrale ER T de R
من هنا سي موان l'intégrale ديال R E θ T θ et ici V, donc V égale, c'est ça, V égale, c'est moins l'intégrale R sinus θ E phi دي دو phi. نتمنى يكون هادشي واضح. سي كلير، فهمتوا ليا البوتونسيال كيفاش كنديتيرمينيو هادي دابخي هاد لا غولاسيون هادي. قوت الوراق والله ما عرفتش فين لحتو. لا دابخي هاد لا غولاسيون او ايكالا موان غراد في، ما كاين حتى شي كيسيون. ندوزو لي زابليكاسيون. application سيروا معايا ليكزومبل اللي درنا البارح ديال الصفار. داكوغ ليكزومبل اللي درنا ديال الصفار واش باقي عاقلين عليه ولا لا؟ اون سفير شارجي فوليوميكمون، يعني من الفوليوم عندها واحد لا ديستريبيسيون دي شارج فوليوميك. كنا حسبنا ليها لو شون ياك، الا كنتو باقيين عاقلين البارح كنا حسبنا او شحال كنا لقيناها او دو ار. شحال كنا لقيناها الشباب؟ الاولى يمكن 0 ار سور 3 إبسيلون 0 ياك. تأكدوا من هادي سي ار انفيريور او ايكال ا ار. و الدوزيام اكسبريسيون كنا لقيناه جو بونس سي، لا بقيت عاقل المهم تأكدوا الله يرضي عليكم، 0 فوا ار à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 r au carré ياك. هادي سي r supérieur à r. تأكدوا لي من هذا الشباب. قولوا لي هاد ليكسبرسيون واش هو هذاك بلا ما نعاودو نحسبو. شوفوا هذاك الشيء اللي كتبتو البارح. La question c'est calculer le potentiel. Oui هي هذيك. يلا calcul de V. شوف راه عندي ليكسبرسيون ديال او ار، راه اوتوماتيكمون غادي نخدم ب او ايكال موان غراد في. صافي بلا ما نمشي في لا فيغور ونبدا نعاود ثاني ناخذ واحد الفوليوم ولا داكوغ. نخدم بهاد لا ميثود ساهله كالكول دو في. يلا دونك في راه غيكون في 1 و في 2. عندي جوج ديال لي بوتونسييل، بوتونسييل اللي كيكريه ليا لو شون او 1 و بوتونسييل جاي من لو شون او 2 داكوغ. يلا اش كنعرفو؟ اون او ايكال موان غراد في
شنو لاحظنا؟ راه il dépend que de R. صافي راه شرحت هادشي قبيله، وحنا خدامين في لي كوردوني بحال يا سفيريك يا سيلندريك يقضيو الغرض. دونك ايغال موان دي دو في sur d en R, c'est-à-dire V c'est moins l'intégrale de E de R d de R. يلا نحسبو ان. دونك V1 نبداو ب V1 هي الاولى. V1 شحال غتساوي؟ سي موان l'intégrale ديال غو R sur 3 epsilon 0 fois d de R. هادي شنو غتساوي؟ دونك بريميتيف ديال R سي R كاري sur 2 ياك الشباب؟ دونك اش عطينا؟ ايكالا موان غو R au carré sur 6 epsilon 0 plus واحد لا كونستانت 1 غنسميها سي 1. دونك هاد لا كونستانت راه كنديتيرمينيوها. صافي ندوزو دابا للثاني. pour V2 égale moins l'intégrale rho R à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 R au carré fois d de R اللي غتساوي لينا دونك شحال البريميتيف ديال 1 sur R au carré. Le primitif de 1 sur R au carré c'est moins 1 sur R ياك؟ دونك c'est moins 1 sur R مع هاد الموان غتولي بلوس، يعني غادي نلقاو égal rho R à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 R plus واحد لا كونستانت دانتيغراسيون. راه كنكالكولي بريميتيف، عندك دير الكالكول وتنسى لا كونستانت زيرو. درتي الكالكول نسيتي لا كونستانت دانتيغراسيون زيرو. واضح؟ دونك هادي في 1 في 2 الا خليتي ليه عاودتي ليه ليكسبرسيون بحال هكا زيرو. خاصك ديتيرميني لا كونستانت 1 و ديتيرميني لا كونستانت 2. سي كلير؟ يلا نديتيرمينيو سي 1 و سي 2. راقص عليهم عادي، الناس محتاجين ليش نحلهم بزاف. يلا دونك trouver C1 et C2. كيفاش غادي نكالكوليو C1 و C2؟ داكوغ غادي نديرو ليهم لي كالكول d'après les conditions aux limites. C'est bon. Donc غنديرو لي كالكول d'après les conditions aux limites. واحد نوتي بيان مهمة بزاف، ها هي قيدوها عندكم. Le champ E de R tend vers 0 si R tend vers l'infini et le potentiel d'accord حتى هو V
de R égale 0, c'est R tend vers l'infini. خاصك تعرف أن le potentiel est toujours continu. C'est-à-dire, le potentiel à gauche égale le potentiel à droite. D'accord? Il y a une V plus petit r égale à grand R égale à V moins petit r égale à grand R. بالنسبة لهذه ما تشوفوهاش من l'expression. راه ديكا في l'expression راه ما غتطبقش هاد، ما غتكونش هادي فالابل. داكوغ؟ هي من الأحسن تكتبوها، كنحاول نقلب غير على شي مو تكتبوه. دابا الا كانت عندي باش نشرحها لكم تفهم. دابا تخيلوا معايا انا مثلا كنشرح لكم هاد اللايف من كازا ياك. هاد الستيلو هذا اللي كنشرح به، ولا انا لو كور ديالي فيه لي شارج الكتريك ياك. كاينين الناس دابا كيتفرجوا في هاد اللايف اللي ماشي ما ساكنينش في كازا، مثلا ساكنين في الرباط ولا في مراكش. انا لو كور ديالي راه فيه واحد لي شارج، هادوك لي شارج اللي في لو كور ديالي كيكريي واحد لو شون ياك. هذاك لو شون اللي كيكرييه مثلا لو كور ديالي ولا هاد السيلو اللي فيه لي شارج، شحال غيساوي بالنسبه للناس اللي كاينين في مراكش؟ وصلاتكم ليدي ولا ما وصلاتكمش؟ راه الا كانت عندك شارج الكتريك في كازا، راه لو شون ديالها في مراكش كيساوي زيرو. الا كانت عندك عاوتاني شارج الكتريك في كازا، راه البوتونسيال ديال ديك لا شارج في مراكش راه يقال زيرو. سي كلير؟ نتمنى يكون الميساج وصل. يلا اجيو دابا نرجعو للكور ديالنا. شحال لقينا ليكسبرسيون ديال في. فوالا هاو ديتيرمينيو لا كونستانت سي ان هي الاولى. يلا اجيو دونك باش نديتيرمينيوها اجيو نحسبو لا ليميت. شحال هي لا ليميت لوسك ار طون فير بلوس لانفيني ديال اش ديال موان غو غنبداو بالثانيه. انا نقول لكم علاش ار ou bien plus rho r à la puissance 3 sur 3 epsilon r. D'accord? Plus la constante C2. هادشي شحال غيساوي؟ سي زيرو. ار غادا لانفيني دونك عدد على لانفيني راه هي زيرو. C'est-à-dire C2 égale 0. أنا déterminate la deuxième constante d'intégration. D'accord? شنو قلت لكم؟ Le potentiel est continu. Donc, d'après la relation de continuité, هادي d'après هاد la relation شنو عندنا؟ d'après la continuité de potentiel. On a V plus petit r égale à grand R égale V moins petit r égale à grand R. La relation de continuité. Ça fait
Donc, V plus, c'est rho fois R à la puissance 3, ou bien rho R au carré, بحال, sur 3. Donc c'est هنايا شحال سي R à la puissance 3 هنايا ماشي R carré. يعني يلا شفت l'expression هيدو هادي. Donc c'est R à la puissance 3 sur 3 epsilon fois grand R égale V moins شناهي. Donc plus la constante C2 ما درتهاش حيت كتساوي 0 صافي. مي ديروها الا ما كانتش كتساوي 0 ديروها. انايا ما درتهاش حيت كتساوي 0 لا كونستانت. هاد لا كونستانت كتساوي 0 ما حطيتهاش انا هنايا. سي كلير. دونك هادشي غيساوي لك موان غو fois R au carré sur 6 epsilon 0 plus C1. D'accord. Donc جبدو من هنا C1 C1 لوحو هادي هنايا وتمشي واحد الار مع واحد الار. دونك فاش غادي نحسبوها غتولي عندك غو ار كاري سور 3 epsilon plus غو ار كاري sur 6 epsilon. Donc غتلقاوها هي غو ار كاري sur 2 epsilon. C'est rho R carré sur 2 epsilon 0. المهم تأكدوا من هادي. ها هي C2. C'est-à-dire شنو غيولي عندي VR le potentiel donc V égale normalement l'expression l'oul c'est rho R à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 R. D'accord. Donc l'oul c'est rho ou rho R à la puissance 3 sur 3 epsilon 0 R. هادي سي. دونك الثانية بدي نجيب الثانية ماشي مشكل. سي ار inférieur à R. D'accord. الثانية هادي الثانية سي ار ياك هي هاديك. دونك تشوفوها وعندك ايغال نورمالمون غيكون كيساوي موان غو ار كاري سور 3 epsilon بلس غو ار كاري. فوالا. دونك انا شحال كنا لقينا لو شون. دونك غيعطيك هو غو R à la puissance 3 sur 3 epsilon R carré plus rho R carré sur 2 epsilon plus rho R carré sur 2 epsilon 0. Donc هادي CR supérieur à R وهادي CR inférieur à R. نتمنى يكون هادشي واضح. منين جاتنا هاديك سيس هادي ها منين جاتك؟ الا فاش حسبتي في ان انت ما كنتيش معايا فاش كنا كنحسبوا في البوتونسييل.
راه البريميتيف ديال ار هي ار كاري سور دو، دونك دو فوا 3 راه هي 6. دونك نتمنى يكون هادشي واضح. هذا هو البوتونسيال. طراسيو. دونك حاولوا طراسيو لي هاد البوتونسيال. غدا ان شاء الله غادي نديرو ليليكترو سينيتيك. دونك طراسيوات يلا، طراسيو صيفطو ليا نشوف. تراسي في دو ار. يلا شو كي غيجيكم هداك العجب. تراسيو ليا في دو ار اون فونكسيون دو ار. نتمنى تكونوا استفدتوا في هذا اللايف. فوالا شفنا كيفاش كنحسبوا لو شون بميثود ديريكت وبتيوريم دو غوس. شفنا كيفاش كنحسبوا البوتونسيال. دونك غدا ان شاء الله غادي نخدموا الكوندونساتور الكوندكتور وغادي نبداو الالكتروسينيتيك. بون كوراج والله يوفق.